بابا ما كاش كيفاش، راني حابة نزيد مادة في les cours ولازمني غدوه نخلص. راني نخدم في خدمة ماشي خالص عليها. ما عجبكش الحال، كاين اللي يخدم. صار هكذا، انا ما نخدمش خدمة الدل، راني رايح. سهل سهل بنتي سهل، ما كاش مشكل. واش وليت شي زعما تحبس ونديميسيوني وكنت حرتو عليا، ما كاش وينا. روح روح ادخل، روح ادخل. شيراز، واش كيفاش نجحتي؟ ايه الحمد لله نجحت. الحمد لله، فرحيني برك اختي. هي ثاني نجحت، هي فوقها. اه يا بيا، والله تضل تشكر لي فيك وتقول لي شيراز لو كان ماشي هي ورات لي في اللغة الانجليزية ما نجيبش مليح. No problem, she's my friend and I need to help her. عاوديها لي بالجزائريه. هي صاحبتي ولازمني نعاونها. اه يا بيا، ربي يحفظك وربي يحفظ الوالدين اللي رباو. ربي يحفظك. ايه ارجع بابا، انا نخليك. واش فرحيني؟ ايه نجحت. قولي والله نجحتي صح؟ والله بافضل معدل. مبروك بنتي مبروك.